عصير برتقال بالبروتين. انا متاكدة اغلبكم اذا مو كلكم من تكونون ملتزمين تشتهون عصير بس ما تريدوا بيه سكريات، او تتمنون لو هذا العصير كان بيه بروتين. الحل صار موجود ويا هذا. شركة Applied Nutrition سويت لكم بروتين مثل العصير وطعمه مثل العصير، مثلا بطعم البرتقال او بطعم التوت والتفاح، متوفر بعدة اطعمة. ال scoop الواحد ب 21 غرام بروتين، صفر سكريات، و1 غرام carb فقط. هسه خلينا نيجي نتعلم شلون نسوي. اول شيء نجيب shaker، انا اليوم راح استخدم ال Tornado shaker هم من شركة Applied Nutrition. أنا خليت 400 مل مي، راح أخلي من scoop بروتين العصير وياه. هسه قبغناها وراح أبدي أخلط، وإذا ما عندكم من هذا الخلاط فأنتم تقدرون تسووا له shaking. خلينا نذوق. تطلبون من تطبيقنا To Go Protein. ها هي، cheers.